صلى على النبي كده. تريزيجيه غلط. تريزيجيه كان من نجوم النادي الاهلي في الشوط الاول والاوحد، وفي المباراه بعد الشناوي كان تريزيجيه، ومع طبعا مروان عطيه. تريزيجيه عمل فعل فيه انانيه، عمل خرق القوانين النادي الاهلي، والمفروض هو كابتن من كباتن النادي الاهلي فيحافظ الاسس اللي محطوطه. يعني المفروض ان تريزيجيه المفروض كابتن من كباتن النادي الاهلي، فهو يبقى على اعلم بيها وافقه بيها من اي لاعب تاني، لكن هو خرق كل الحاجات دي وتمام غلط. والراجل النهارده اعتذر واتغرم ماليا، واعتذر للجهاز الفني واللاعبين وي وي وي. فعايزين ايه يا رجاله بقى؟ نهدى كده، السوشيال ميديا تهدى كده وخلاص. يعني لاعب غلط ممكن يكون عامل ده بنتيجة ان هو مش انانية ولا حاجة، وعامله بنتيجة ان هو حب وعايز يبقى هو كقائد من قائد الفريق، فعايز هو اللي يبقى هو في اول ضربة يشيل ضغوط من على اللعيبة. ايا كان النية بتاعت ربنا طبعا، ونية عند محمود حسن تريزيجيه دي الخاصة. هو عمل فعل غلط، الراجل اعتذر، خلص، نقفل القصة. السلام عليكم.